الزعبي، سيف ناصر الزعبي. بصرة الشام، 19/6/2012، تشييع شهيدين في بصرة الشام، سيف الزعبي وفتاة صغيرة من بيت الدوس، بصرة الشام. بس أول شيء، أيوة. على كتفك، وينك؟ خاصرته على اليمين شوي، يمينك يمينك وعلى كتفه. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! عبشر! الله أكبر! عبشر! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! الشهيد بإذن الله سيف ناصر الزعبي. شوي شوي بس عن الكاميرا. ياسين، ياسين. خذوه ياسين على جنبه. على اليسار شوي. أي من عند راسه كمان شوي. سوي والله نسيت لك اليوم والله. بس.